هو ايه اللي يخلي منشور على الفيسبوك يجيب ملايين الاعجابات والاف التعليقات وهو ممكن يكون تافه جدا وملوش قيمة؟ الاجابة هي التسويق. التسويق بيخلي الحاجة التافهة اللي ملهاش قيمة لها قيمة لو اتعمل بالاسلوب الصح. وعشان كده تعالوا معايا نتعرف ايه هو التسويق. وهنا يجي اول سؤال: ايه الفرق ما بين التسويق الرقمي والتسويق العادي الكلاسيكي؟ التسويق العادي يعني ايه تسويق عادي يا سناء؟ يعني تدرس مادة التسويق بشكل عام، تدرس فيها ازاي تسوق لمنتجاتك، ازاي تسوق لخدماتك، تعمل ايه علشان توصل للعميل. وعلشان توصل لعميلك وتزود مبيعاتك محتاج تتعلم حاجات، محتاج تتعلم استراتيجيات تسويقية، محتاج تتعلم تحليل المنافسين، محتاج تتعلم خطط تسويقية، محتاج تتعلم سياسات التسعير، محتاج تتعلم ازاي تدرس السوق، محتاج تتعلم إدارة الأعمال. هنا بقى فمجرد ان انت اتعلمت يعني ايه استراتيجيات تسويقية، ويعني ايه تحليل منافسين، ويعني ايه خطة تسويقية، ويعني ايه اسعر، ويعني ايه ادرس السوق، ويعني ايه افهم ادارة اعمال، انت هنا المفروض هتوصل للعميل علشان تزود مبيعاتك. هتوصل ازاي بقى؟ لازم تطبق تسويق رقمي، سوشيال ميديا، اليات اخرى. انا اتعلمت مادة التسويق وعايزة اطبق، ومليش في التسويق الرقمي ولا السوشيال ميديا اللي هو التواصل الاجتماعي. اعمل ايه؟ هتطبق بالطريقة العادية اللي هو انت هتعلم في التلفزيون، هتعلم في الراديو، هتمشي بايع في الشوارع، هتمشي بايع يخبط على البيبان او يكلم الناس في التليفون. طيب احنا فهمنا التسويق العادي، طب ايه التسويق الرقمي؟ التسويق الرقمي معناه ان انت تطبق قواعد التسويق العادي في المنصات اللي ليها علاقة بالتسويق الرقمي. زي ايه؟ زي السوشيال ميديا وبعض المنصات الاخرى. طيب يعني ايه سوشيال ميديا ويعني ايه بعض المنصات الاخرى؟ سوشيال ميديا زي الفيسبوك، الانستا، تيك توك، سناب شات. بعض المنصات الأخرى زي الاس ام اس اللي بتجيلك على الموبايل، الرسايل، شاشات الشوارع اللي هي البنرات. باختصار حملة تسويق منظمة معناها زيادة مبيعات. زيادة مبيعات معناها وجود منتج. وجود منتج معناها أسلوب عرض كويس. أسلوب عرض كويس معناها وجود منفذ للبيع يسهل على العميل. إذا حبيتوا ده المحتوى اكتبولي في التعليقات.